من بين ثنايا العصور جئناكم بأحلى السطور، حكايات لكم نرويها وبعبق التاريخ نمليها، درر من تراث عتيد حملناها لكرام القوم قدمناها. حكايات شعبية، لا تنسى الاشتراك ليصلك كل جديد. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أصدقائي الأعزاء في حكاية جديدة من حكايات شعبية. حكايتنا اليوم بعنوان الرجل الخفي. كان عدد من شبان منطقة اللايو يحتسون الشاي ويتسامرون في المقهى. تحدثوا في أمور شتى، ثم سأل أحدهم: هل سمعتم آخر خبر؟ أجابه الآخرون: أي خبر؟ قال مستمتعا بالاهتمام الذي أثاره سؤاله: في القرية منزل مهجور، هو منزل الخزف الصيني، أعتقد أنه مسكون. نظر الشبان إلى المتحدث باستغراب فأضاف: لاحظت بنفسي أمورا غريبة تجري في داخله، ولا أتعجب إذا كان يسكنه جني. تحمس شينغ، وكان أكثر الشبان حبا للمغامرة، وسأل المتحدث: هل دخلت المنزل ورأيت ما يحدث بداخله؟ أجاب الشاب بسرعة: لا، لم أدخل ولا أنوي فعل ذلك. من يعلم ماذا يحصل لشخص بداخل ذلك المنزل؟ قال له شينغ محاولا استفزازه: أنت خائف إذن؟ رد الشاب بحدة جعلت الجميع يضحكون. لست خائفا، أنت وحدك من يخاف. فقال شينغ: الآن ترى إن كنت أخاف من منزل الخزف الأزرق، تعال نذهب إلى هناك في الحال ونكشف سره. فقال الجميع: هيا لنذهب. توجهوا جميعا نحو المنزل. كان شينغ في مقدمتهم، ولما وصلوا وقفوا بعيدا. تقدم شينغ من الباب، طرقه بقوة، ففتحت الأبواب أمامه من تلقاء نفسها. دهش، شعر بالرهبة، لكنه كان مضطرا للدخول لأن أصدقائه كانوا يراقبونه من بعيد. كان عليه أن يثبت لهم أنه غير خائف. خطى شينغ إلى داخل المنزل، فأوصدت الأبواب في وجوه أصدقائه الخائفين، ووجد نفسه وحيدا في الظلام داخل منزل الخزف الصيني الأزرق. مرت فترة استطاع خلالها أن يميز الأشياء. رأى على مقربة منه طاولة ومقعدا. شعر بالتعب، فجلس على المقعد منتظرا أن تحدث تلك الأمور الغريبة التي تحدث عنها صديقه. لم يحدث شيء في اللحظات الأولى، فاستجمع شينغ شجاعته وخاطب ظلال الأشياء قائلا بصوت واضح: أشكر من فتح لي الباب وسمح لي بالدخول أيا يكن وفي أي مكان كان. لم يكن يتوقع إجابة، ولهذا قفز من على مقعده مدهوشا، وراح يتلفت مذعورا، فقد سمع صوتا يأتي من داخل إحدى الغرف ويقول له: إنه لمن دواعي سروري يا سيدي العزيز أن تشرفني في منزل المتواضع. وفي الوقت الذي كان الصوت فيه يرحب بالضيف تشينغ، تحرك كرسيان في الهواء، تقدما على مهل وهبطا واستقر قبالته. أراد شينغ أن يقول شيئا، يسأل عن الكرسيين مثلا، لكن الصوت عاد يخاطبه من جديد ويقول له بمودة: تعال اجلس إلى جانبي كي نشرب الشاي معا. تحرك إحدى الكرسيين، وكأن يدا ربتت عليه. توجه شينغ نحوه وهو قلق. عندما هم بالجلوس سمع الصوت يقول له: من فضلك يا صديقي اجلس على الكرسي الآخر، لأنه لا يمكنك الجلوس في حضني مثلا. تراجع شينغ.
وجلس بحذر على الكرسي الآخر وهو يتلفت حواليه، ثم تحركت منضدة واستقرت أمامه، وما لبثت يد خفية أن وضعت عليها صينية شاي مصنوعة من الأرجوان الأحمر. عاد الصوت إلى مخاطبته فسأله بتهذيب: ما رأيك في أن نتناول أكلتك المفضلة قبل أن نشرب الشاي؟ ماذا تحب أن تأكل أيها الشاب الشجاع؟ أنت ضيفي ومن واجبي أن أقدم لك كل ما تطلبه. فكر شانغ في أكلته المفضلة وهي براعم الخيزران المذهبة، ولكنه لم يقل شيئا، ففوجئ بطبق يوضع أمامه مليء بتلك البراعم اللذيذة. أقبل يتناوله بشهية، ولما انتهى أحب أن يحتسي شرابه المفضل وأن يتناول حلويات شهية، فقدمت له هذه الأشياء بمجرد أن مرت بباله ومن دون أن يذكرها على لسانه. تناول تشانغ كل ما رغب فيه من طعام وشراب وحلوى. أحس بارتياح إلى ضيافة الرجل الخفي، فنظر إلى الكرسي الثاني مفترضا أنه ينظر إلى وجه ذلك الرجل، وسأله: كنت لطيفا وكريما جدا، فهل لي أن أعرف اسمك؟ فأجابه الصوت بسرعة: اسمي هو، ولما كنت أصغر أفراد عائلتي فإن الخدم ينادونني باسم السيد هو الشاب. وضعت اليد الخفية كأسين من الشاي على المنضدة، ثم ارتفعت إحداهما إلى شفتين غير مرئيتين راحتا ترشفان السائل الأحمر. حاولت تشانغ أن يظهر شجاعته فأمسك بالكأس الثانية بكلتا كفيه، وراحت اليد الخفية تسكب الشاي له من إبريق خزفي جميل. احتسى شانغ شايا لذيذا، وشعر أن وقت الجلسة قد انتهى وأن عليه مغادرة المكان، فنهض وشكر مضيفه بحرارة ووعده بأن لا يتأخر في العودة لزيارته ثانية. خرجت تشانغ من المنزل فوجد أصدقاءه ينتظرونه في المقهى. أخبرهم بما حدث فلم يصدقه أحد منهم، فقال لهم: أنتم أحرار، أما أنا فسوف أعود إلى زيارة الرجل الخفي بعد أن صرنا صديقين. وفي الأيام التوالي زارت تشانغ صديقه السيد هو الشاب مرارا. تعود على أن يقدم له الطعام والشاي والحلوى خدم خفيون، وعلى أن يحادث مضيفه الخفي من دون أن يراه. كان السيد هو محدثا لبقا، فكانت تشانغ يمضي ساعات مفرحة برفقته. في إحدى الزيارات قالت تشانغ للسيد هو: قلت أيها السيد أنك أصغر شخص في عائلتك، فهل يزعجك أن تخبرني عن عمرك؟ أجاب السيد هو: في الواقع لا يتسع رأسي للأرقام، إنه صعب علي أن أحفظ سن عمري، ولكني أعتقد بشكل عام أن عمري يبلغ حوالي 3000 عام أو 4000. لست متأكدا يا صديقي، ولعلك تشاطرني الرأي أن هذه الأعوام لا تساوي عمرا كبيرا. لم يجب تشانغ، وإنما فتح فمه مدهوشا. أخبر أصدقائه بما سمعه، فأخذوا يضحكون منه قائلين: يجب أن تخجل يا تشانغ من اختلاقك كل هذه القصص. فقال لهم: أنا لا أروي لكم سوى الحقيقة، وسوف أبرهن لكم ذلك قبل حلول المساء. سأله أحدهم: وكيف؟ أجاب: عليك أن تنتظر، عليك أن تنتظر. غادر المكان مسرعا إلى منزل الخزف الأزرق. كان بادي الانزعاج، فحاول السيد هو الذي عرف حقيقة ما يدور في رأسه أن يهدئ من غضبه، فقال له: تعال اجلس إلى جانبي واهدأ يا صديقي الطيب، فأنت لا تستطيع أن تطلب من أي إنسان أن يصدق ما لا تراه عيناه. دعنا نفكر في طريقة تظهر لأصدقائك أنك تقول الحقيقة عني. فقالت تشانغ: لدي فكرة. توجد في القرية عجوز شريرة تدعي أنها تستطيع شفاء كل علة، وعندما يدفع الفقراء لها كل أموالهم تختفي وتتركهم يواجهون مصائبهم وحدهم. لا يجرؤ أحد أن يمر بالقرب من هذه العجوز الشريرة،
مخافة أن تلحق به الأذى. فسأل السيد هو: وأنت تريد تخليص القرية من هذه العجوز، أليس كذلك؟ فقال تشانغ: إن ساعدتني يا صديقي في تخليص القرية من هذه العجوز وفي استعادة أموال الفقراء، يصدق أصدقائي وجود السيد هو الشاب، لأنهم يعرفون جيدا أن الإنسان العادي لا يستطيع أن يهزمها. قال السيد هو: فكرة جيدة، ننفذها في الحال، هيا بنا. سمع تشانغ السيد هو يصفق، ففتح الخدم الخفيون الباب. رأى أمامه جوادا مسرجا يضرب الأرض بحوافره ويتحفز للانطلاق، فتساءل: ما حاجتي إلى هذا الجواد؟ فقال له السيد هو الموجود وراءه: امتطي هذا الجواد القوي واذهب إلى العجوز الشريرة واقض على شرها، فإن الحظ السعيد يحالفك. امتطى تشانغ الجواد وراح يجري بسرعة مثيرا غبارا كثيفا غطى ثياب خياله بطبقة تشبه الرداء الرمادي الرقيق. حاول تشانغ أن ينفض الغبار عن ثيابه، فهمس النسيم في أذنه: اترك الغبار على ثيابك، لأن السيد هو أرسله كي يحميك. توقف الجواد أمام كوخ العجوز، فترجل تشانغ مضطربا. بثت العجوز أمام عينيه بشعة المنظر مخيفة. تمنى لو أنه لم يأتي أبدا إلى هذا المكان، لكنه استجمع شجاعته ودخل غرفتها، فرآها تغلي سائلا أخضر في قدر كبير تبعث رائحته الغثيان في النفس. انتبهت العجوز إلى حركته وهو يدخل، فسألته بشراسة: ماذا تريد مني أيها الوغد الصغير؟ فأجابها محاولا أن يظهر شجاعة كادت تخونه: أريد المال الذي سرقته من القرويين الفقراء. غضبت الساحرة من جرأة هذا الشاب. كان مجرد التفكير بأن عليها إعادة جزء من الأموال التي كسبتها يثير غضبها. بدت في مظهر مخيف جعلت تشانغ يرتجف ويفكر في طلب مساعدة السيد هو. وفي الحال ارتفع الغبار من على ثيابه وتناثر على العجوز، فبدأت تسعل وتعطس وتصرخ: النجدة النجدة، إني أختنق. اشتد عزم تشانغ فقال بإصرار: أساعدك إن أعدت الأموال إلى أصحابها. فقالت وهي تمسح الغبار الذي كان لا ينفك يتراكم على عينيها: ساعدني وأنفذ كل ما تطلبه. مدت تشانغ ذراعه، فتوقف الغبار عن التراكم فوق عيني العجوز ووجهها، وعاد ليستقر فوق ثيابه من جديد. ارتاحت العجوز من تأثير الغبار، فرحت تقهقه بطريقة أزعجت تشانغ، ثم التفتت إليه وهي تقول بازدراء: أيها الحقير، كيف تتجرأ وتسخر من أقوى ساحرة في الصين كلها؟ سأحولك إلى سلحفاة تأديبا لك على وقاحتك، وهكذا يكون لك حظ كبير في استرجاع الأموال التي سرقتها من فقرائك. قالت العجوز هذا وراحت ترقص في دائرة كبيرة وهي تغني بصوت حاد: باسم كل الأشياء القاطعة والباردة والرطبة، ومن دبابيس وإبر، ومن البرد والوجع، ليتحول كل من يقف في داري إلى سلحفاة حقيرة. ثم مدت أظافرها الطويلة الوسخة باتجاه تشانغ كي تلمسه وتنزل عليه اللعنة وتحوله إلى سلحفاة، لكنه تراجع إلى الوراء، نفض ثيابه فتطاير الغبار منها بسرعة، نزل بكثافة على العجوز فأغرقها ودفنها حتى رقبتها. حاولت المقاومة لكنها لم تستطع الخروج، فقال لها تشانغ بحزم: ستبقين هكذا حتى تعيد كل أموال الفقراء. عرفت العجوز أنها هزمت، فقالت لتشانغ وهي تئن: الأموال جميعها موجودة في الوعاء النحاسي، خذها وخلصني من هذا الغبار. لن أبقى في هذه القرية للحظة واحدة بعد ذلك، ولم أرى في حياتي كلها ما رأيته اليوم. أشارت تشانغ بيده فتساقط الغبار عن العجوز. أسرعت تجمع ثيابها وتفر هاربة، ولم يرها أحد
بعد ذلك. أخذ تشينغ الأموال الموجودة في الوعاء النحاسي، عاد إلى القرية، دعا أهلها إلى اجتماع عام. خلال الاجتماع أعلن أنه بفضل السيد هو تمكن من استعادة الأموال التي سرقتها العجوز، وأنه سيعيدها إلى أصحابها. رأى أصدقاء تشينغ ما حدث فاقتنعوا بصحة ما كان يرويه عن السيد هو. قالوا: ما كان تشينغ بقادر على هزم خصم خطير مثل العجوز القوية لولا مساعدة شخص مثل السيد هو. اعتذروا منه لشكهم سابقا في أقواله، وقرروا تقديم الشكر للصديق الخفي في منزل الخزف الصيني الأزرق. اصطف أهل القرية ليقدموا الشكر خارج المنزل وهم يحملون الهدايا، لكن أحدا لم يدخل إليه سوى تشينغ الذي توطدت أواصر صداقته أكثر مع السيد هو بعد حادثة هزيمة العجوز. لكن الأمور لم تدم على حالها، فقد قال السيد هو ذات يوم لصديقه: علينا أن نفترق يا صديقي، لقد كنت صديقا طيبا ووفيا، وقد استمتعت كثيرا بلقاء بك، ولكن حان الوقت كي أغادر هذا المكان. وبما أنك لم تر وجهي حتى الآن، وربما كنت تتساءل عن شكل صديقك السيد هو الشاب، قررت أن أظهر أمامك لحظة قبل أن أودعك، أملا أن تجمعنا الأيام مرة ثانية ويتعرف كل منا إلى الآخر. حزن تشينغ حزنا شديدا، لم يدري ما يقول، وفي لحظة سريعة رأى أمامه رجلا وسيما يرتدي ثيابا فاخرة ويبتسم له، ثم اختفى الرجل فجأة. وجد تشينغ نفسه مجددا وحيدا في الغرفة، وعرف أن السيد هو غادر المكان وذهب إلى مكان آخر. مرت عدة سنين على مغادرة السيد هو منزل الخزف الصيني الأزرق، لكن تشينغ ظل يزور المكان من حين لآخر ويتذكر لقاءاته الممتعة مع صديقه الخفي. ثم ساءت الأحوال الاقتصادية في البلاد، وقلت فرص العمل، وتضاءلت الأجور، ففكر تشينغ بغية تجنب الموت جوعا أن ينتقل إلى مكان آخر للبحث عن العمل. امتطى جواده الذي أعطاه إياه السيد هو وتوجه إلى المدينة المجاورة، فلم يحالفه الحظ هناك إذ لم تتوفر له فرصة العمل، فعاد إلى منزله وهو يشعر بخيبة الأمل وينظر إلى المستقبل بتشاؤم. بينما كان يستريح في ظل شجرة، تذكر صديقه الخفي فتمنى أن يلتقي به فقد يساعده، لكن أين وكيف؟ كان يقلب كفيه بحيرة عندما تقدم منه فارس، سأله بلطف عن سبب كآبته. لم يكن وجه الفارس وصوته غريبين عن تشينغ، غير أنه لم يستطع تذكر صاحبهما في الحال. التفت إلى الفارس وأخبره أنه لم يعد يملك شيئا سوى هذا الجواد الذي لن يتخلى عنه لأنه هدية من صديق عزيز. ابتسم الفارس لتشينغ بفرح وقال له: لا تقلق على مصيرك، فقد حان وقت حظك السعيد. بعد قليل سيأتي رجل ويقدم لك هدية من صديق لك قديم، خذها لأنها ستحل مشاكلك كلها. والآن وداعا يا صديقي. أراد تشينغ أن يشكر الفارس، لكنه انطلق بسرعة واختفى، فامتطى جواده وهو يتساءل: من يكون هذا الفارس؟ وأين سبق لي أن قابلته وسمعت صوته؟ لم يستطع التذكر، فرفع رأسه وسرح نظره إلى البعيد. رأى عند أحد المنعطفات رجلا يتمايل على الطريق بسبب صندوق كبير يحمله. رأى الرجل تشينغ يقترب منه، أنزل الصندوق عن ظهره وجلس ينتظر. وصل تشينغ إلى مقربة من الرجل فترجل عن صهوة جواده وحياه. رد الرجل التحية وقال له: هذه هدية لسيد تشينغ مع تحيات السيد هو الشاب. ضرب تشينغ رأسه بكفه وقال بأسف: كيف لم أعرف أن الفارس هو السيد هو؟ والتفت إلى الرجل يريد أن يسأله،
فوجده قد اختفى تاركا له الصندوق الكبير. فتح تشانغ الصندوق فوجده مليئا بالجواهر النادرة والذهب والفضة والعاج وأشياء أخرى. تأثر وامتلأت عيناه بدموع الفرح وعرفان الجميل. لم يدر كيف يوصل شكره إلى صديقه الخفي، لكنه نفض عن ذراعيه بعض الغبار وقال مخاطبا الريح: انفخي أيتها الريح القوية حبات الغبار هذه، لعلها تحمل شكري للسيد هو الشاب. ردت الريح: السيد هو، السيد هو. وتناثر الغبار مع الريح التي كانت تردد أصداء كلمات تشانغ وشكره للصديق الوفي هو. وبهذا نأتي على نهاية حكايتنا الليلة. أصدقائي الأعزاء، أشكر لكم طيب المتابعة، وإلى اللقاء في حكاية جديدة من حكايات شعبية.